السلام عليكم. النهاردة هعمل الكيك الإسفنجي. بعد تجارب كتير جدا للكيك الإسفنجي، وعلى الرغم من نجاحها في كل مرة، يعني شكلها بيبقى مرتفع وكويس نوعا ما، لكن النتيجة ما كانتش مرضية بالنسبة لي بالقدر الكافي لدرجة أعملها فيديو وأقدمها ليكم. وصفة النهاردة بقى خلاصة كل التجارب دي، يعني أقدر أقول إن أنا راضية عنها بنسبة 100%. شكل، ارتفاع، قوام، طعم حلو، كيك إسفنجي بجد. يعني الكيك ده طري جدا لدرجة إنه مش بيفرول حتى لو قطعتوه وهو ساخن. مش هتلاقوا فيها سنتي ناشف أو يترمي، هتاكلوها كلها الآخر فتفوتة. الميزة فيه كمان إنه يتاكل كده سادة جنب الشاي من غير أي إضافات أو حشوة أو تقطيع أو أي حاجة تماما. حرفيا هتدوقوا ألذ كيك اسفنجي ممكن تجربوه في البيت حتى وهو سادة. إذا عجبكم الفيديو ده يا جماعة ما تنسوش تعملوا لايك. يلا بينا نبدأ. المقادير دي للصينية مقاس 16 سنتي ارتفاع 7 سنتي، أو تقدروا تضاعفوا المقادير للصينية مقاس 20 سنتي ارتفاع 7 سنتي. كمان نقدر نحضر مقدارين من نفس المقدار ده، يعني مقدار صغير مرة ومقدار صغير مرة، ونخبز كل واحد فيهم في صينية مقاس 20 ارتفاع 3 سنتي. لما يخرجوا من الفرن هيبقى عندنا 2 كيك هنحطهم فوق بعض، ونقدر نعمل بيهم تورتة أو أي حاجة زي ما نحب. الكلام ده هيظهر قدامكم دلوقتي على الشاشة، كمان هتلاقوه في صندوق الوصف تحت الفيديو. الخطوة الأولى، هنجهز قالب هنغلفه بالزبدة كويس من جوه، يعني القاعدة والجوانب تغليف بسيط يضمن ليا ثبات ورق الخبز. ثبت في القاعدة هنا ورقة خبز وكمان على الجوانب. نراعي كمان إن ورق الخبز في الجوانب يكون مرتفع 2 سنتي عن الصينية اللي بنستخدمها. ليه بنغلف الصينية؟ لسببين. السبب الأول علشان الكيك ما يلزقش. السبب التاني، لو احنا دهنا الصينية بمادة دهنية، زيت أو زبدة أو سمنة مثلا، وبعدين جبنا خليط الكيك وصبناه مباشرة على المادة الدهنية دي، فالكيك بنسبة كبيرة جدا هيهبط. في جزء هنا عندي فاضي كده محتاج ورقة، فجبت ورقة دهنت اطرافها كده بزبدة بسيط وبعدين ثبتها. كمان قبل أي حاجة بسخن الفرن على حرارة 180. الكيك لازم يخلص يا جماعة ويدخل الفرن على طول بدون انتظار، علشان كده لازم نبدأ بتجهيز القالب الأول وتسخين الفرن قبل أي حاجة. الخطوة التانية، طبق ضفت فيه معلقة صغيرة من الفانيليا، عليها رشة ملح صغيرة جدا، تقريبا تمن معلقة صغيرة ممسوحة. ضفت عليهم كمان 2 معلقة كبيرة من الزيت، والأفضل للكيك الإسفنجي هو زيت الذرة. المعلقتين اللي استخدمتهم 20 جرام. آخر حاجة ضفت معلقة كبيرة من الحليب السائل، يكون كامل الدسم، بتعادل 16 جرام. نقلب كويس ونسيبهم على جنب. الخطوة الثالثة، طبق ضفت فيه بياض 4 بيضات وسط، مجموع وزن بياض البيض بيعادل 120 جرام. في الأول هنا بدأت بالخفق على سرعة هادية، ودي أكتر حاجة تفرق معاكم في قوام الكيك، وهي طريقتكم في خفق بياض البيض. أنا ممكن أخفق بسرعة جدا وعلى سرعة عالية وهوصل لنفس القوام برضو، لكن لو حابين بياض بيض بقوام ناجح وكريمي فابدأوا الخفق على سرعة هادية. أول ما تلاحظوا إن هو عمل فقاقيع أو فوم خفيف زي اللي انتوا شايفينه قدامكم على الشاشة دلوقتي، بنوقف خفق وبنبدأ نضيف السكر على 3 مرات. أنا عندي هنا نص كوباية سكر 100 جرام، هضيفها على 3 مرات، كل مرة هضيف تلت الكمية. ضفت هنا أول تلت من كمية السكر وهخفق على سرعة هادية لمدة 30 ثانية. هوقف خفق وأضيف الجزء التاني من السكر، وهخفق مرة كمان لمدة 30 ثانية وبرضو على سرعة هادية. وقفت خفق هنا وضفت آخر كمية باقية من السكر، وابتداء من الخطوة دي هنخفق على أعلى سرعة. أول ما نلاحظ الخليط بقى كريمي وعمل تموجات زي اللي احنا شايفينها قدامنا دي، يبقى كده قربنا نوصل للقوام المطلوب. هنعرف ازاي ان كده ستوب وخلاص خلصنا؟ هنشوف كده القوام لما نرفع المضرب هيبقى الخليط عامل ازاي. زي ما شايفين هنا الخليط سايل وبينزل منه زي خيوط كده، فده معناه انه لسه محتاج دقيقة او دقيقتين كمان خفق. هكمل خفق تاني لحد ما اوصل للقوام اللي انا حباه، ودلوقتي هوقف واشوف هو مظبوط ولا لا. زي ما شايفين المضرب ما عملش خيوط سايلة، يعني لما رفعت المضرب قطع معايا على طول. في نفس الوقت الخليط كريمي مش تقيل، يعني ركزوا كويس في النقطة دي لأن ده أساس نجاح الكيك الإسفنجي. بياض بيض كريمي، لكن لما بنرفع المضرب ما بينزلش خيوط أو بيبقى سايل. بقلب تقليبة بسيطة كده بالمضرب وهو مقفول. بعدين بجيب سباتيولا تكون حادة شوية أو بتلم الجوانب بدقة أكتر،
وأقلب بشويش من تحت لفوق، أتأكد إن بياض البيض مخفوق كله بقوام واحد، وما تقلبوش كتير، يعني تقليبة والتانية بنتأكد بس. عندي هنا صفار 5 بيضات وسط أو 4 حجم كبير. مجموع وزن صفار البيض بيعادل 80 جرام. بمضرب يدوي بنقلب بخفة كده، يعني تقليب ببطء، ونتأكد إن الصفار امتزج كويس مع بياض البيض. ممكن هنا تقلبه من تحت لفوق بسباتيولا أو بمعلقة مثلا، لكن أفضل نتيجة تاخدوها بجد هي بالمضرب اليدوي والتقليب البطيء. في الآخر بسباتيولا بتأكد إن الخليط كله بلون وقوام واحد. آخر حاجة هندخل الدقيق. أفضل نوعين تحضروا بيهم الكيك الإسفنجي هو دقيق يكون مكتوب عليه دقيق للكيك، أو الدقيق الفاخر. لو مش متوفر ده أو ده فنقدر نستخدم دقيق متعدد الاستعمالات، لكن أفضل نتيجة هتاخدوها هتكون بنوعين الدقيق دول. أنا استخدمت دقيق للكيك، وبالمناسبة هو ملوش علاقة قوي بدقيق السبونج اللي نعرفه، يعني ده حاجة وده حاجة. بمضرب يدوي بقلب ببطء شديد كده. ضيفوا الدقيق مرة واحدة، ما تقلبوش من تحت لفوق، اعتمدوا التكنيك ده وهتاخدوا أفضل نتيجة. تقليب ببطء بمضرب يدوي مش أكتر من كده. كده الدقيق اندمج كويس جدا. الخطوة الرابعة، هجيب خليط الحليب، الزيت، الملح والفانيليا اللي أنا حضرته في بداية الوصفة. هاخد معلقتين كبار من خليط الكيك واضيفهم عليه، وهقلب كويس. أنا عاوزاهم يكونوا بقوام واحد، يعني الزيت والحليب يدخلوا جوه كمية الكيك الصغيرة اللي أنا ضفتها عليهم دي. بعدين هاخد الخليط ده وارجع اضيفه على خليط الكيك كله، وبمضرب يدوي هقلبهم مع بعض ببطء كده. التعامل يا جماعة دايما مع خليط الكيك الاسفنج بيحتاج تعامل ببطء شوية علشان يفضل محتفظ بقوامه. كده خليط الكيك بقى تمام. اخر حاجة بسباتيولا، وكالعادة بنقلب الخليط ده ونتأكد ان مفيش اي ترسب لأي مكون ضفناه تحت. قاعدة عامة كده في الكيك الاسفنجي، لو بياض البيض مترسب تحت ومثلا دقيق تحت فالخليط مش هيبقى صح. بين كل خطوة والتانية بسباتيولا كده نتأكد ان الخليط كله واحد. الخطوة الأخيرة، بدون أي انتظار تماما باخد خليط الكيك ده وانزل بيه في الصينية بتاعتي. بجيب عود خشب وبعمل لفة في الصينية كده، بس ما تنزلوش بعود الخشب قوي لتحت علشان ما نقطعش ورق الزبدة. بلف جوه الكيك لفة والتانية والتالتة لحد ما اوصل لنقطة المنتصف. بنعمل كده علشان لو في أي فقاعات هوا كبيرة يعني موجودة جوه الكيك تخرج. كمان لما نيجي نقطع الكيك يبقى من جوه عامل زي الإسفنج، مفيش فيه مثلا تجويف أو فراغ كبير. آخر حاجة كالعادة وقاعدة أساسية طبعا كلكم أكيد تعرفوها، إننا بنخبط الصينية خبطتين كده قبل ما تدخل الفرن، وده طبعا بيساعد لو في فقاعات هوا إن هي تخرج. التسوية هتظهر قدامكم دلوقتي على الشاشة، بتكون في فرن ساخن مسبقا حرارة 180. بنستخدم الرف الأوسط، النار بتكون من تحت فقط. بتحتاج معاكم تقريبا من 35 ل 40 دقيقة لو صينية مقاس 16 سنتي، ولو صينية مقاس 20 سنتي بكمية مضاعفة فهتحتاج معاكم تقريبا من 45 ل 50 دقيقة. بعد وقت الخبز ما يخلص بخرجها على طول على راك واشيل ورق الزبدة. يعني شوفوا قد ايه محتفظة بارتفاعها، لو شفناه بالمسطرة هنلاقيها 8 سنتي. سيبوها تبرد تماما بعدين قسموها شرايح. انا بقى فتحتها من النص وهي سخنة علشان تشوفوا قد ايه متماسكة وطرية ومش مفرولة تماما. يعني لو جبنا اي كيك اسفنجي حتى لو معمول بدقيق سبونج وفكرنا نفتحه بالطريقة دي وهو ساخن هيفرول معانا وهيبهدل الدنيا. شوفوا السفنجية ازاي ولونها حلو جدا. اكيد اغلبنا لما عمل كيك اسفنجي قبل كده سواء بسبونج جاهز او باي وصفة تانية حسينا ان القاعدة او الجوانب مش طرية بالقدر الكافي، يعني اي حد بيتخلص منهم بيرميهم قبل ما يعمل تورتة مثلا. انا هنا حبيت تشوفوا طراوة الكيك والتماسك فعملت طبقات بدون تغليف او تكلف. بصراحة هي مش محتاجة تتغطي بطبقات كريمة، انا حباكوا تشوفوا كده شكلها عامل ازاي وانا باكلها وهي طرية. كمان لو عملتوها تورتة هتلاحظوا قد ايه هي متماسكة مش بتفرول عكس اي كيك اسفنجي تاني. لو جربتوا تاكلوها كده سادة بدون اي كريمة فهتحبوها جدا جنب الشاي، بجد خفيفة قوي وطعمها يجنن. سواء هتاكلوها سادة او تعملوها تورتة كده فهتحبوها جدا.
ده بيبقى شكلها لو ضعفنا المقادير وعملنا كيك أكبر في صينية مقاس 20 ارتفاع 7 سنتي. أقدر أقول لكم إن أنا راضية عن الوصفة دي جدا، لدرجة إن أنا قدمتها ليكم. بجد جربوها وهتحبوها قوي، مختلفة عن أي وصفة أنا عملتها قبل كده أو أنتوا جربتوها قبل كده. كيك طري قوي يا جماعة بجد، وهتحبوه جدا حتى وهو سادة. وبكده تكون وصفتنا النهاردة خلصت. أتمنى من كل قلبي إنها تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك. أشوفكم على خير.